اللي حدث بقضية نور زهير أنه محمد الشاع السوداني طلب من القضاء أن يطلق سراحه بكفالة. اللي حدث بقضية نور زهير أنه محمد الشاع السوداني طلب من القضاء أن يطلق سراحه بكفالة لمدة أسبوعين. كل القصة حتى يرجع الفلوس، وتكلم معاهم بقضية أنه هاي تجارب موجودة في هذا البلد، موجودة في الإمارات. ما أعرف، أول مرة أسمعها. إيه جاي أقول لك أنا أنه حدث هذا في الإمارات السعودية، ممكن أن خلال أسبوعين والحكومة تتحفظ عليه، يعني ما يسمح له أنه يطلع خارج العراق. لذلك القضاء تعاون مع محمد الشاع السوداني، وطلع القاضي تكلم بكل صراحة. جعفر شو اسمه القاضي؟ ضياء جعفر. ضياء جعفر تكلم على الشرقية بكل صراحة، قال أنا أطلق السراحة لمساعدة الحكومة. تمام. على إرجاع استرداد المال. استرداد المال. اللي حصل حاليا هو انقلاب على الاتفاق اللي حصل مع القضاء. محمد الشاع السوداني انقلب وحيدر حنون طبعا. يعني حيدر حنون فشل ذريع في قضية نور زهير، ما قدر يسترد الأموال. هو محمد الشاع السوداني، والدليل انه طلع خارج العراق. شلون طلع؟ المفروض حكومه تمنعه، تتحفظ عليه، تحطه ببيت بالمنصور، تحطه ببيت بالقادسيه وتطوق بيته وتقول له، وتاخذه الصبح وترجع العصر حتى يراجع مؤسسات الدوله حتى يتنازل.